السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو ديال بروبليم ايكونوميك سوسيو بو اس ديال السيمستر دروا. دونك الحصة ديال اليوم لا سيونس aujourd'hui ولا لا بارتي d'aujourd'hui غنهضر لكم فيها على لو ديفلوبمون دورابل. دونك راه خصكم تميزو بين الديفلوبمون و الديفلوبمون دورابل. راه لو ديفلوبمون ماشي هو لو ديفلوبمون دورابل. لي زانديكاتور ديال الميزور ديال الديفلوبمون ماشي هما نفسهم لي زانديكاتور دو ميزور دو ديفلوبمون دورابل. دونك غنبداو اول حاجه ديفينيسيون. شنو كنعنيو بالديفلوبمون دورابل؟ دونك لو ديفلوبمون دورابل دي peut être défini comme suit. هذا على حساب الرابور ديال بريندلاند. واحد الرابور ديال بريندلاند دونك عطانا واحد ديفينيسيون ديال ديفلوبمون دورابل، التنميه المستدامه. دونك développement durable هو un développement qui répond aux besoins de présent sans compromettre la capacité des générations futures de répondre leurs besoins. هذا هو التعريف ديالهم. يعني أن le développement هو un développement qui permet la satisfaction des besoins essentiels des générations actuelles ou la présente sans compromettre la capacité des générations futures de répondre à leurs propres besoins. Donc هذا هو التعريف ديال الديفلوبمون ديرابل. الديفلوبمون ديرابل هو لا كاباسيتي، القدره ديال الديفلوبمون، التنميه ديال واحد البلاد، انها répondre aux besoins de génération présente. يعني انها تلبي الحاجيات ديال السكان الحاليين ولا الناس اللي كاينين دابا في هذا الوقت هذا، بلا ما نضروا سون كومبروميتر، بلا ما نضروا لا كاباسيتي، القدره ديال جينيراسيون فيتور، يعني الاجيال القادمه، انهم يلبيو الحاجيات الخاصه ديالهم. دونك هذا هو لو ديفلوبمون ديرابل. لو ديفلوبمون ديرابل هو لا كاباسيتي، القدره ديال الديفلوبمون انه يلبي الحاجيات ديال جينيراسيون بريزون بلا ما يضرش الحاجيات، بلا ما يديرش القدره ديال الاجيال القادمه انهم يلبيو الحاجيات ديالهم. دونك هذا هو سميتو لو ديفلوبمون ديرابل، هذا هو التعريف ديالو. دونك لو ديفلوبمون ديرابل est la notion qui définit le besoin de transition. يعني واحد الانتقال، besoin de transition ou le changement de besoin. Donc le besoin de transition et de changement dont a besoin notre planète. يعني شنو هما هذوك لي besoin ديال transition، انتقال ولا ديال changement اللي محتاج notre planète، الارض ديال الكوكب ديالنا، و les habitants باش pour vivre dans un monde، باش يكون واحد العالم plus équitable, en bonne santé et en respectant l'environnement. دونك هذا هو الديفلوبمون ديرابل. الديفلوبمون ديرابل بحال اللي كيقول لنا شنو هما دوك الشروط باش نعيشوا في الارض ونلبيو الحاجيات ديالنا، وتكون هاد لافي ديالنا كاركتيريزي باغ ليكيتي، يكون واحد ليكيتي، واحد الانصاف، نكونوا اون بون سونتي ونحترموا البيئه. يعني ديما لو ديفلوبمون ديرابل راه مرتبط بلونفيرونمون، لا بروتيكسيون دو لونفيرونمون. يعني ما يمكنش يكون ديفلوبمون ديرابل الا ما كانش بروتيكسيون دو لونفيرونمون، ما يمكنش يكون ديفلوبمون ديرابل الا ما كان لو ريسبي ديال لي بوزوان ديال لي جينيراسيون فوتور. يعني دابا حنا في الارض مثلا في البلاد ديالنا بخير، كنستهلكو كنساتسفي لي بوزوان ديالنا، ولكن ما كنفكروش في لي جينيراسيون فيوتور. دونك راه باقي ما وصلناش للديفلوبمون ديرابل. الديفلوبمون ديرابل هو اننا حنا كنلبيو الحاجيات ديالنا، ولكن كنخليو لي جينيراسيون فيوتور القدره انهم يلبيو الحاجيات ديالهم. كيفاش؟ يعني ما كنخليو ليهمش لونديتمون، ما كنخليهمش الديون، كنخلي لهم باش يعيشوا، كنحترموا لونفيرونمون، حيت راه ملي كنحترموا لونفيرونمون حنا ما كنلوثوهاش،
راه حماية لدوك لي جينيراسيون لي جايين من بعد. دونك هذا هو التعريف ديال الديفلوبمون ديورابل. شوفوا دابا لي زانديكاتور دو ديفلوبمون ديورابل. كيفاش لي زانديكاتور دو ديفلوبمون ديورابل؟ يعني لي زانديكاتور اللي كنميزورو بها الديفلوبمون ديورابل. تنقول واش هاد البي فيها ديفلوبمون ديورابل ولا فيها ديفلوبمون. بروميير انديكاتور هو لو بي اي بي فير. لو بي اي بي فير ماشي هو لو بي اي بي اللي كتعرفو. سي كوا لو بي اي بي فير؟ هو اغريغا qui mesure les dommages, causés par les activités économiques à l'environnement. Le PIB vert هو واحد لاغريغا كيقيس لينا شنو هو داك الضرر اللي كديرو لاكتيفيتي ايكونوميك على l'environnement. دونك هاد لامباكت اي ديدوي بار لو بي اي بي كلاسيك. يعني شنو هو التاثير ديال لو بي اي بي كلاسيك اللي كنعرفو حنا على l'environnement؟ هذا هو لو بي اي بي فير. دونك يعني اللي عندهم بي اي بي فير مزيان كيعني بان لاكتيفيتي ايكونوميك ديالهم ما كضرش لونفيرونمون. ولا لو بي اللي عندهم لو بي اي بي فير فيبل يعني كيعني بان لاكتيفيتي كوميرس ايكونوميك ديالهم كدير لونفيرونمون. دونك الا مشينا تضر لنا لونفيرونمون راه ما كاينش ديفلوبمون ديرابل. راه ديفلوبمون ديرابل الكونديسيون ديالو هو لونفيرونمون. دونك اوسي عندنا لومبرانت ايكولوجيك. C'est un indicateur de mesure de développement durable. Empreinte écologique. C'est quoi l'empreinte écologique? L'empreinte écologique est l'indicateur qui mesure la surface nécessaire à une population pour subvenir à ses besoins de consommation et d'absorption de ses déchets. يعني كيقيس ليا ديك المساحة اللي محتاجه واحد لا بوبولاسيون انهم يساتيسفي لو بوزوان ديالهم دو كونسوماسيون وفي نفس الوقت يتخلصوا من لي ديشي ديالهم. يعني يساتيسفي لو بوزوان وفي نفس الوقت يخلصوا من لي ديشي ديالهم بلا ما يضروا لونفيرونمون. هذا سي ان انديكاتور. دوزيام انديكاتور اللي هو لو بونور انتيريور بريت بي ان بي. لو بونور انتيريور بريت السعاده الداخليه الخام ولا مؤشر السعاده الداخلي الخام. Donc, le bonheur intérieur, bonheur national ou intérieur, intérieur brut, c'est un outil créé par l'OCDE pour mesurer la qualité de vie. C'est-à-dire qui mesurer la qualité de vie. Il y a des pays qui ont le bonheur intérieur brut مرتفع. يعني أن les habitants sont satisfaits. يعني la qualité de vie مرتفع بزاف. اما الا كان واحد لو بي لي بونور انتيريور بغيت ناقص بزاف يعني راه ما كاينش لا كاليتي دو في. اخر انديكاتور هو الانديس دو بروغري فيريتابل. الانديس دو بروغري فيريتابل شنو كيساوي؟ هو البي اي بي كلاسيك زائد لا فالور كري زائد لا فالور كريي دي اكتيفيتي ايكونوميك نون مونيتير كنقصوا منهم لا فالور دو ريشيس بيردي et les dégâts sociaux. يعني كنشوفوا البي اي بي كلاسيك كنزيدوا ليه لا فالور كريي des activités économiques non monétaires وكنقصوا منهم لي فالور دو ريشيس بيردي et les dégâts sociaux. هادشي هكا كيتحسب. نشوفوا دابا لي بيليي دو ديفلوبمون ديرابل. لي بيليي ديالو يعني الاعمده ديالو لي بيليي. دونك ديفلوبمون ديرابل عنده 4 ديال لي بيليي. عنده البيليي ايكونوميك، pilier social, pilier environnemental et pilier international. Donc, بداو بالأول pilier économique. شنو كيعني لو pilier économique؟ كيعني بأن le développement doit assurer une gestion saine et durable des ressources sans préjudice pour l'environnement et pour l'homme. يعني le pilier économique يعني أن le développement التنمية خاصها تحقق لينا واحد لا جيستيون دورابل ديال لي ريسورس بلا ما نضرو لونفيرونمون وبلا ما نضرو لون. دوزيام بيلي هو لو بيلي سوسيال. البيلي سوسيال تيقول لك بان لو ديفلوبمون دوا permettre la satisfaction des besoins essentiels humains نعاود لكم كاين البيلي سوسيال كيعني بان لو ديفلوبمون التنميه doit permettre la satisfaction des besoins essentiels humains
tout en réduisant les inégalités entre les individus. يعني الديفلوبمون كنساتسفيو لي بوزوان ديالنا كلشي، ولكن هاد الديفلوبمون خاصو ينقص ليا هادوك لي زينيغاليتي اونتر لي زانديفيدي. حيت راه كلشي كيساتسفي لي بوزوان ديالو، ولكن شنو المشكل هما هادوك لي زينيغاليتي. تلقى واحد غيش واحد بوف. دونك parmi les piliers de développement durable pilier social، يعني خاص يكون عندنا واحد المجتمع اللي كلشي كيساتسفي لي بوزوان ديالو وما كاينش لي زينيغاليتي اونتر لي زانديفيدي. troisième pilier هو لو بيلي environnemental ديال l'environnement ديال البيئة. هذا il porte sur la limitation des impacts environnementaux de la croissance économique. يعني la croissance économique ما خصش يكون عنده des effets négatifs على l'environnement. يعني الكرواسونس ايكونوميك ولا لاكتيفيتي ايكونوميك خصها ما تضرش لينا البيئة، يعني ما يكونش التلوث. لو بيلي انترناسيونال، بيلي انترناسيونال كيقول لك بان il faut que les pays développés s'accompagnent les pays non développés. يعني les pays développés خاصها تعاون les pays non développés باش تقدر حتى هي توصل لو ديفلوبمون. دونك هادو هما لي 4 بيليي دو ديفلوبمون ديورابل. دابا نشوفوا لي برينسيپ، المبادئ ديال الديفلوبمون ديورابل. الديفلوبمون ديورابل عنده 6 لي برينسيپ. نبداو بالاول برينسيپ دو بريكوسيون. برينسيپ دو بريكوسيون كيعني البروتيكسيون دو لونفيرونمون par les autorités publiques. هذا هو برينسيپ دو بريكوسيون. خاص لي زوتوريتي بيبليك يحاولوا انهم يديروا لا بروتيكسيون دو لونفيرونمون كونتر هاد لا كرواسونس ايكونوميك. دوزيام برينسيپ اللي هو البرينسيپ دو بريفونسيون، احتياط. هاد البرينسيپ s'applique à toute situation à risque connu، يعني كيطبق على اي سيتياسيون اللي فيها ريسك. C'est un moyen d'intervention des autorités publiques، واحد المويان ديال l'intervention des autorités publiques. Troisième principe هو principe pollueur-payeur. pollueur-payeur، لوثتي البيئة غتخلص. Il vise à prendre en compte pour les acteurs économiques les coûts des attentes à l'environnement. اللي كيتعدى على l'environnement ولا اللي كيلوث l'environnement خاصو يخلص. يعني هذا بحال شي قلنا شي ضرائب، يعني مخالفات اموند. يعني واحد الشخص اللي لوث البيئه تخلص. دونك لي زونتربريز كيشوفوا بانهم اللي لوثوا البيئه غادي يخلصوا، دونك شي يخليهم انهم يحترموا لونفيرونمون. برينسيپ دو بوليور بايور. دونك بالنسبه للبرينسيپ الاخر هو برينسيپ دو ريسبونسابيلتي. برينسيپ دو ريسبونسابيلتي تيقول لك ان chaque personne doit tenir sa responsabilité juridique et morale de ses actes envers l'environnement. يعني أي شخص خاصو يتحمل المسؤولية القانونية والأخلاقية بالتصرفات ديالو ضد البيئة. responsabilité، يعني لوثتي البيئة تحمل المسؤولية ديالك، المسؤولية القانونية والمسؤولية الأخلاقية. دونك هادشي كيخلي الإنسان أنه يحترم البيئة. principe de droit à l'information. Principe droit à l'information يعني est le fait qu'une personne puisse être informée des décisions qui la concernent et sont en relation avec l'environnement. يعني أي شخص خاصو توصلو l'information على أي حاجة اللي عندها اللي ممكن أنها تخصو هو. آخر برانسيب هو برانسيب دو ليكيتي. هذا البرانسيب دو ليكيتي كيتعتبر لو نوايو دو ديفلوبمون ديورابل، هو الأساس ديال الديفلوبمون. ليكيتي راه من إلى شوفوا لونفيرونمون ديورابل، ملي كنقول لكم لونفيرونمون ديورابل راه كنهضروا على ليكيتي، الانصاف، يعني ما كاينش هذوك لي زينيغاليتي اونتر لي انديفيدي. كاين بروتيكسيون ديال لونفيرونمون aussi كاين بروتيكسيون ديال لي بوزوان ديال جينيراسيون فيتور. ديفلوبمون ديورابل كاين لا كاليتي دو في، بزاف د الحوايج. دونك برينسيپ دو ليكيتي هو كيعتبر لو نوايو دو ديفلوبمون. دونك هنا كنميزو جوج الانواع ديال ليكيتي. كاينه ليكيتي انتر جينيراسيونيل وكاينه ليكيتي انترا جينيراسيونيل. دونك ملي كنقولوا ايكيتي intergénérationnelle يعني أن les générations présentes ne doivent pas compromettre
لي دروا دي جينيراسيون فيتور. يعني حنايا الاجيال الحاليه خصنا ما نحاولوش اننا نضروا الحقوق ديال الجينيراسيون اللي جاي. يعني خصنا نحترموا لهم البيئه، ما نلوثوهاش، خصنا نخلي لهم باش يعيشوا، ما نخليوش عليهم الديون، ما نخليهم حتى شي حاجه. بالنسبه ليكيتي انترا جينيراسيونيل، يعني هنا كنهضروا على لي زينيغاليتي سوسيال اي سباسيال، خصهم ما يكونوش. دونك راه ليكيتي كما قلنا لو نوايو ديفلوبمون ديغابل. علاش؟ لان ليكيتي هي اللي كتخلي روندر بليس ايغاليتير، كتخلي العالم لو موند بليس ايغاليتير ديال لا ريبارتيسيون دو ريشيس. يعني كتكون ليكيتي راه كتكون لا ريبارتيسيون دو ريشيس اللي هي كتكون ايغال. دونك هادشي اللي عندنا في الديفلوبمون ديورابل. دابا استعدت لكم. دونك بالنسبه للفيديو القادم ان شاء الله نحاول نهضر لكم على لو ديفلوبمون او ماروك. ملي نهضر لكم على ديفلوبمون او ماروك راه فورسيمون غندخل لكم لا كرواسونس ايكونوميك او ماروك. دونك غنهضروا على ليكونومي دو ماروك، نشوفوا شنو هما لا سيتياسيون ديال ليكونومي دو ماروك، شنو هما لي بوين فور ديال ليكونومي ماروكان، شنو هما لي بوين فيبل ديال ليكونومي ماروكان. نشوفوا لامباكت دو كوفيد 19 sur l'économie marocaine, نشوفوا le développement au Maroc, ونشوفوا le nouveau modèle de développement du Maroc. شنو الحوايج اللي جاب لينا. دونك هادشي اللي عندنا. جيسبر انكم استفدتوا.